السلام عليكم الدراري، معكم ياسين رايدر وانا رجعت لكم عاوتاني في فيديو واحد اخر. بديت لكم هنا من اكادير باي. نحاولوا نديروا des courses، من بعد نشوفوا شنو فين غادي يخرجنا هذا الفيديو. المهم تبعوا معنا les étapes، étape par étape. صراحة اليوم طاحت الشتا، كما كتشوفوا الملامح ديال الشتا راه كاينين في الارض، ولكن واخا الشتا واخا كلشي نحاولوا نديروا واحد الدورة، حتى الاجواء ديال الشتا راه كيكونوا مزيانين، نبارطاجيوهم معكم. هنا كما كتشوفوا شدت لي واحد ال course نمشي عند البنت. السلام عليكم. شفتي اللي كتصوني؟ ياك ماشي انت واقيلا؟ ما عرفتك ما. انت هاجر؟ لا. ايوا راه هزيت، ماشي انت. لا ياك. فين هي؟ فين هي؟ ياك ما سمح ليا. ماشي مشكل. واه انت ما سولتيهاش فين غادا؟ او ما عرفت، انا هزيتها ومشيت صافي. والله بقى كنسول. شتي وهي كاع على الله فين كانت غادية ولا ما عرفتش. استغفر الله العظيم. على السلامة. شوف. أوب، واش دير؟ واش طيحي ليا؟ ما عنديش غندير لك، اش غندير لك؟ لا طيحي ليا انايا. مصيبة هادي. شكرا. الله. كما كتشوفوا انا لاحظت البنت، كان وقع ليا واحد الغلط في الاول، هزيت بنت، من بعد بدات كتصون ليا واحد البنت اخرى اللي هي مولات la course. وقع خطا، وهذا الشيء راه كيطيحوا فيه الدراري. بعض المرات كتلقى شي واحد واقف ملونسي شي inDrive وكتديه وراه ماشي هو، فبنادم يتاكد من السمية. حاول تقول للسيد شنو السمية ديالك، غادي يقول لك السمية. صافي هذا ما كان الخوت. فهنا كما كتشوفوا الماطر الكبار. فدعيو معنا الخوت يسهل لنا الله وناخذ شي واحد بحال هذا، نديرو لكم شي trip في l'Afrique ونمشيو جنوب افريقيا والغانا ونكتشفوا دوك المناطق. ف ادعيو معنا مربنا تصدق، وشكرا لكم. انا déjà شدت لي واحد ال course، انا غادي عند الدري. كاين هنايا حدا البلاكه ديال الطوبيس في الطريق المؤدية الى الكليات من جامعه بن زهر. هنا les espaces. اللهم بارك، راه كما كتشوفوا فراه المناظر هنا راه اللهم بارك. الناس المسؤولة والجماعة المحلية ديال اكادير راه صوبات اكادير بحال الا دارت ليه واحد ال mise à jour، ولا دابا اكادير جديد، ما بقيناش كاع كنعرفو. فشكرا لهم وتحية لهم من هذا المنبر. السلام عليكم اخويا، كيداير؟ بخير؟ شي مزيان؟ يلا. نبيك. ايه يا باشا؟ انا نبيك. يعني ايه نظيف؟ انت مصري؟ اه يا عم، مصري. ناس مصر يا عمر هضر. انت ماشي، انت واقيلا انت مش ب انت اسمك مهدي؟ إيه، عمر مجاهد. عمر مجاهد، مش انت. ما نحن غلطنا. والله. والله غلطنا. غلطنا في الناس. انا خويا، انت فين واقف؟ نعم؟ وراه زيد واحد المصري انا صاحبي شتا، وانت خليتينا صاحبي هزينا مصري، والله الا مصري. هبط هبط كاع، هبط نشوفوك، هبط. كي داير؟ بخير؟ لا مؤاخذة يا باشا. كلشي مزيان؟ زي الفل. البلد منين؟ ايه؟ منين؟ من مصر. المدينة؟ القاهرة. القاهرة، ناس القاهرة. ايوه يا باشا. ما لا مؤاخذة. ولا يهمك، ده لا. يا باش مهندس كما كيقولوا. ايوه لا. شكرا. حبيبي ربنا يخليك. واش انت دابا؟ وراه زيت مصري انا دابا، مصري. واقيلا بقى هنا حتى في كاس افريقيا. من المشروع؟ ما عرفتش. غادي انت الله فيك باش انت بعدا هذا. انا هذاك. فهنا كما كتشوفوا الاخوان عاوتاني، وقع لنا نفس الغلط، وهاد المرة تلاقينا مع مصري. وقيلا شكيت يقدر يكون باقي هنا من كاس افريقيا، عجبوه الاجواء في اكادير، فتحيه ليه. هذا ما كان. حنا كنأكسبتيو جميع الاجناس كما بغا يكونوا، سواء مصري جزائري ولا حتى تونسي، فمرحبا بالجميع. هذا ما كان الاصدقاء. غادي لالابيك بالضبط. غادي لالابيك بالضبط. ايه لا صافي. شكرا خويا، الله يحفظك. فكما كتشوفوا هنايا الدري عطاني 20 درهم، فتحيه ليه. كما قلت لكم في فيديو اللي قبل، فراه الدراري كيعطيو اكثر من la course نظرا للمجهود اللي كدير. السلام عليكم، كي داير خويا؟ بخير؟ مزيان. فهاد النقطة هادي سجلوها عندكم بالنسبة للناس اللي باغي تبدا inDrive. عندك امشي، تمشي تطيح ليا ولا شي حاجة. شكرا. فانا كما كتشوفوا الاخوان نحاولوا نضربوا هاد ال course وصافي. من بعد غادي نمشي نصلي صلاة الجمعة مع اليوم الجمعة. السلام عليكم. دير شي حركة، طلع طلعنا صافي، يلا دير لحظة رجلي، يلا صافي، يلا. رانا في غادي فين؟ المسيرة. السلام عليكم. فانا كما كتشوفوا الاخوان غادي نمشي نصلي صلاة الجمعة في المسجد الكبير هنايا في حي السلام. صراحة جامع كبير بزاف والطاقة الاستيعابية ديالو كبيرة، هادشي اللي كيخلي الناس يجيو يصليو فيه، وعبارة عن تحفيز للناس باش انهم يصليو. ف كاع الناس اللي كتفرج فيا دابا اللي ما كيصليش يحاول انه يبدا الصلاة، فراه ضروري يا الاخوان. ونشر أسباب السعادة لصالح الدنيا والدين، سيدنا محمد النبي الصادق الأمين وعلى فانا الاخوان كنكونوا سالينا صلاة الجمعة، الله يتقبل منا ومنكم صالح الاعمال. فالانسان يبقى شاد في الصلاة ديالو، فراه مهمة بزاف الاخوان. نحاول دابا نضرب شي course ولا جوج ونمشي نتغدى. نحاول نمشي نضرب شي شوية السردين. هادشي اللي كاين. فكما كتشوفوا دابا هي شدت لي واحد ال course وسط السلام. نحاول وديك الساعة مباشرة نمشي ناكل ديك الشواية اللي قلت لكم. ف إلا كانت شي مرة كتوحم وكتفرج فيا. تسمح لينا، هادشي اللي كاين. على السلامة بعدا. وراه شنو اللي راه خص تردي البال، هادشي راه خطر خطر. استغفر الله العظيم. صافي هاني، ماشي مشكل اختي، شكرا. Donc انا غادي في الطريق ديال سيدي يوسف، طلع لي واحد الدري من الحي المحمدي غادي نيت حتى هو لسيدي يوسف، ف راني جيت عنده لهنايا لويسلان. ناخدو ونمشيو ensemble. انا نيت غادي. الدري ديال Glovo، فتحية الدراري ديال Glovo من هذا المنبر. السلام عليكم. لا. السلام عليكم. سلام اخي. كيف بخير؟ شو هذاك؟ كاين شي شوية ديال السردين؟ كاينه ريح، مرحبا. ها هو، ورينا بعدا نشوفوا السردين. ها هو حبيب ديالنا. واش ديال اكادير هذا؟ لا لا، قادر. هكاك. والله الا ديال اكادير والله. سير سير، ضرب شي شوية صافي، راه ما درتي لنا والو. ويلي واش حنا عمرنا قلنا ما درنا والو. يلا ها انت. يلا. ها انت، يلا زيد خاطرك، المهم فيها على خاطرك مو كلشي. الله يحفظك وانت. معاك كده كاين في الطوموبيل. راه خويا الله يحفظك. Pas نخليو اخر دغمه تكون spéciale. نزيدو شوية ديال الحامض، نزيدو مازال الحامض. واه واه واه، المليح صافي. فالاخوان اللي جا سيدي يوسف، جا عند هاد السيد يضرب شي شوية ويتبرع مع راسو. السلام عليكم. شحال هاد البنان؟ ولا شي بونينات دير شي جويجات. هرس من تما نيت. الحقيقي من هذا. يلا سير. ما عجبوكش هذا. يلا سير، باينة من تهريسه راه باقي جديدة هي. باقي جديد. يلا سير صافي، تما شي بركة ياك. شحال؟ شحال تما؟ 50 ريال. يلا الله يرحم الوالدين. الله يرحم الوالدين، شكرا. فاللي عجبو ال vlog الاخوان يحاول انه يبارطاجيه مع الاصدقاء ديالو. خليو لينا comment. وبسلامه حتى ال vlog الجاي ان شاء الله.